السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم كتاب انني غندير لكم فيديو على باش تحيدوا الكرش، كيفاش تحيدت الكرش وكيفاش ما بقاتش عندي الكرش. المهم انا غنوريكم ها نوريكم بحال هكا. ها انتم، ويلي ويلي ويلي، جاب الله مغطي. المهم ها انتم شفتوا، انا راه كانت عندي دايرة هكا، كانت عندي بزاف وكان عندي النفوخيه هنا، كانت عندي النفوخيه، كانت حيدات من التحت وبقات لي النفوخيه من الفوق. المهم اختي، اول حاجة وليت كنديرها هي كنشرب سميتو، يلاه هاي مشات ليا سميتو، النافع. وليت كنشرب النافع قبل ما نعس، كنديرو في الماء، ماء سخون، وكنخليه حتى كيدفى وكنشربو، عاد كنمشي نعس. كنبقى ديك 10، كنبقى ديك 10 دقائق، ربع ساعه، وموراها كنمشي نعس. هادي وحده ياك. هذا تبعته النافع. النافع البنات شي حاجة كيحيد الانتفاخ بواحد الطريقه، اش غنقول لكم. النافع خطير في بغيتي تحيدي الكرش اولا بغيتي تحيدي النفوخيه اللي كتكون هنا، خطير في النفوخيه. المهم تاني حاجه، وليت مثلا في الصباح كان مثلا كناكل نص خبزه، ولا كتاكلي خبزه كتاكلي غير النص ديالها، واخا كيبقى فيك الجوع كتنوضي من على الطبله. خصك تنوضي من على الطبلة لحقاش لو بقيتي متبعة راسك وبقيتي متبعة الكرش ديالك غتبقاي كما نتيا وغتزيدي في الغلظ. شحال من وحده كانت شوية مغلظة مرقيقه وكانت شوية وبقات كتعطيها الماكلة الماكلة الماكله، ولكن منين جات ضعاف بغات ضعاف ما قدراتش، لان كتولي عندك الشهية مفتوحة بزاف وصعيب باش انك ترجعي عاوتاني، حيت ملي كتقطعي الماكلة اولا كتبغي تنقصي الماكلة كتجيك صعيبه، كيبدا يهبط لك tension، كيبدا يجيك الجوع بالليل، بزاف الحوايج. اللهم انسان محدو عنده كريشه شوية وعنده فين ينقص، يعني هادو ما نصائح. دابا انا كنت غلاضيت واحد الغلظ شوية خايب، وليت مثلا كنوض كنجلس كيجيني عظامي تقال، ماشي ديك الدرجة ديال الغلظ ولكن كيجوني عظامي تقال، ولاو عظامي تقال. المهم الحاجة الثالثه، ياك وصلنا ثلاثه. المهم الحاجة الثالثة هي تشربي الماء بزاف، حيت الماء راه زوين. كنقولوا حنا الماء يعني الماء باش ما ينشفوش لنا الكلاوي ولا طا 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 طا، ولكن الشرب ديال الماء راه كيبان لك على la peau ديالك، كيبان لك على لحمك، كيبان على بزاف ديال الحوايج. شرب الماء حتى هو راه كيحرق الدهون، ما تنساوش راه شرب الماء مهم. انا راه كنت شحال هادي ما عطانيش واحد الماء ما كنشربش. تخيلوا معايا بعض المرات كنشرب كاس، جوج كيسان في النهار. هذا انا من النوع اللي كنت ما كان يعني الماء ماشي ما كيجيناش عطش، كضرني يديا والله، كندير لهم النوبة يا اختي. المهم اختي راه معذبه، ما تنساش دير واحد ال like ودير واحد، الا كنتي اول مرة كتشوفي القناة هذه ولا كطحتي في هذه القناة تشاركي فيها باش يبقى ديما وصلك الجديد ديالي. المهم قلت لكم كتشربي الماء بزاف، هذا شي حاجة مهمه، يعني تشربي الماء بزاف كتبان لك حتى شي الماء راه كيبان لك حتى اللحم ديالك كتحسي به صغير، كترطب. الماء راه زوين زوين، يعني شي حاجة راه كينفع. واهم عنصر واهم حاجة اللي تبعت انا وخطيرة خطيرة خطيرة باش تدخل لك الكرش يعني هي هذه، خاصك تاخديها عاده. دابا ولات فيها عادة انا، هي ال vacuum. تقول لي وقيلا ال vacuum هي، انا غندير لكم test اليوم. كدير ديك اللعيبة ديال المهم كتنفسي، ماشي كتنفسي وكتخوي كرشك، لا، كتنفسي وكتعمري كرشك. ما عرفتش كيفاش نوصل لكم الفكرة، ولكن هذه غتنوضي كل صباح اختي، الا كانت عندك الكرش غتنوضي كل صباح وديريها وتفكريني، هذه كتعطيك نتيجة دغيا دغيا دغيا. المهم كديري داك ماشي كتخوي كرشك، انا ما عرفتش نديرها حيت هازه التليفون وواقفه واقفه، يعني هي عندها حركه، هي خصك ديري بحال هكا. ويلي كيفاش غندير لكم؟ المهم هي خصك تحناي بحال هكا، تحناي على شي طبله تكون عالية بحال هكا، وديري تعمري كرشك بالهواء وديري وبدا تبقاي تفشي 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 حتى كتحسي بالكرش ديالك در راسك. تيقول لي ال vacuum، سيروا قلبوا عليه، راه سميتو ال vacuum. يا ما كتبكي. قلت لكم كتفشوا كرشكم وكتفشوها، كتقدروا تفشيها مزيان وتبقاي واحد 3 دقائق على قد ما يعني بغيتي، قد ما قدرتي، زعما كضر في الكرش. بقيتي دقيقة مثلا، النهار الاول 30 ثانيه، النهار الثاني 40، الثالث، الرابع، المهم انت غادا وطالعه وانت كتخليها. عرفتي راه كتدخل الكرش بواحد الطريقه. جربوها وردوا عليا البنات. سميتو تمرين ال vacuum، سميتو ال vacuum. درتو انا، عرفتي النتيجه؟ à part يعني انك كديري حركات في الدار، ضروري ديري حركات ديال الكرش في الدار. هكا راه كاينين في التلفازه حركات ديال انك كتكاي في الارض مثلا كتهزي كرشك. ما نقدر، ما عندي كندير لكم نوريكم. كاينين الحركات ديال الدار، خاصكم تشوفوهم، يعني تقلبوا عليهم في التلفاز. ولكن هاد ال vacuum راه كيعطي واحد النتيجة خطيرة خطيرة خطيره. يعني الا تبعتوا هاد الشيء هذا كلشي غتدخل. اي ضرتني يدي، اويلي، استغفر الله. شوفي يديك حمراء. هذاك درت ديك الكريم اللي كنت شاركت معكم ديال العكر الفاسي، ديال العكر الفاسي، درتو رجليا وبقاو ليا هكاك مطراسين، بقى لي زعما في يديا. المهم قلت لكم كدير كتبعي هاد التمرين ديال ال vacuum كتدخل. وعاد الماكلة ديال الليل، نسيت، ويلي، الماكلة كتحبسيها مع ديك 8 9، كتحبسي الماكله. خصك يعني ماشي تغرقي ليا بالليل. مثلا انا كانت في واحد العاده، عرفتي اخباركم، كانت في واحد القاعدة خايبه، كان كتجي ديك 12، 11 ونص، 12 كنوض. كانت في ديك الاولى كما خلاوها، كانت في واحد الاولى خايبه. كنت كنوض كنسخن ليا اتاي à part شي عشاء، ماشي العشاء، هادشي راه تعشينا سالينا. كنت كنسخن ليا اتاي وكنمشي كنعمر واحد نصيص فيه الخبز، نصيص فيه الخبز، دايخه دايخه، كنعمر واحد النص فيه الشكلاط ولا فيه شي لعيبة وكناكلو. كانت عندي هذه كل ليلة الشكلاط في النص ديال الخبز مع ديك 11 ونص. دابا حيدتها. دابا والله العظيم زعما الكرش، زعما راه هادشي اللي كنقول لكم انا هو اللي درت. انا اللي كنقول لكم زعما هو اللي درت، هذا هو اللي عطاني نتيجه. وعاد تمرين ال vacuum راه قال لك مع المدة كلشي كتلصق على ظهرك كما خلاوها التمرين ديال ال vacuum. فلهذا بغيتي كرشك تلصق اولا كان عندك انفصال عضلي تيقولوا ليه، تتكون كرشك مفقوسه، كتكون كرشك مفروقه على جوج، حتى هذا التمرين ديال ال vacuum كيصلح ليه. ديال كتكون هكا تقولوا ليه انفصال عضلي، كتكون كرشك بحال كتبان بحال مقسوم على جوج، حتى هذا التمرين راه كيصلح ليه. كما قلت لكم ديروا، وان شاء الله غادي تحيد لكم الكرش وغادي تهناو من الكرش. كلشي حاجة اللي هي خايبة كتخسر لكم الديكور ديال اللحم ديالكم او الجسد ديالكم. كتبغي تلبسي شي حاجة ما كتجيش معاك. شنو اللي كيجي معاك؟ تكاشط. اما داكشي راه عنده وقته، ماشي ديما كنلبسوه. اهم حاجة اللي كنلبسوه هما الجين. لا ما تجرمهمش. اهم حاجة هو الجين، بيلات بحال هكا تكونوا هكا كتبان تبان لك الكرش، ما تلبسيش. عرفتي انا راه ما كنتش كنلبس البيلات بحال هكا قصار، وقسما بالله ما كنت كنلبسهم. كنت ديما كنضرب الطويل، ديما الطويل طويل طويل طويل، ديما الطويل. تلقاينيش لابس انا هكا القصير، داك الطويل وداك الشيء مهلهل، حيت كنت غلطت واحد الغلط، ولكن ماشي خايب، ولكن راه غلط، غلط ديال الكرش. كتكوني تجلسي وكتتناي على جوج، كتمشاي كتعياي. الغلط البنات شي حاجة خايبه، اقسم بالله لا خايبه. كتبداي تمشاي دغيا كتعياي، طلعي في الدروج كتنهجي، تاكلي غير كتاكلي والامراض كيركبوا بالغلط. كتسحب لكم زعما الغلط شي حاجة زوينه. راه بزاف كياكلوا ديك المعشي ولا سميتها اللحسه، تياكلوا اللحسه وتياكلوا باش يغلاضوا. الغلط شي حاجة اللي هي خايبه، بنادم يغلاط. الغلط اللي هو زوين ومقبول، اللي لبستيها تجي معاك وفي حدود المعقول، ماشي داك الغلط ديالو خايب. جربته انا بدا ما عجبنيش الغلط، ما عجبنيش ما عجبنيش. المهم ما عجبنيش اختي. المهم هذا كان الفيديو ديال اليوم. كنتمنى الا شفتي هذا الفيديو عجبك وعجب شاركت معك كيفاش تضعافيت، كيفاش نقص في الكرش. الكرش يعني ماشي ضعافيت كامله، انا ما ضعفتش كامله، نقصت غير في الكرش يعني. اما الضعف ما ضعفيش شي ضعف. ولكن كلشي الحمد لله تحيدات. انا كنت كنقول صافي كلشي بقات هكا، ما غاديش، ما عمر ما غاديش تمشي. قسما بالله كنت كنقول صافي انا بقيت هكا. ساعة الحمد لله اختي، دابا الحمد لله ونشكرو ما بقاتش عندي الكرش. وهذا هو الشيء اللي شاركت معاك هو.